Salam alaikum. Bonjour tout le monde. Alors certainement عرفتوا شنو غادي نوجدوا اليوم. Aujourd'hui on va préparer les calissons. غنصاوبوا اليوم الكاليسون، واحد الحلوه فرنسيه معروفه في لا فيل ديكس في مدينه اكس، لي كاليسون ديكس. ولا غوسيت ديالها اوريجينال، ما فيهاش بزاف ديال المقادير، ولكن عندها واحد الخصوصيه. لا غوسيت اوريجينال فيها البودره د اللوز، فيها السكر كلاصي، فيها الملون المعسل والليمون المعسل، وفيها مزهر، وبيان سور الروح او النكهه ديال اللوز المر. انا اليوم ما غنستعملش الملون المعسل وما غنستعملش الليمون المعسل، غنستعمل جوج المكونات اخرين غادي تشوفوهم في الفيديو ونتمنى انه تعجبكم. لي كاليسون اوسي كاين طرق كثيره باش يتصاوبوا، كاين طرق معقده، كاين طرق شويه سهله مبسطه. الطريقه الاصليه خاصكم تنشفوا او لا تسيشيو، ان خاصكم تيبسوا ديك لا بودر دامون مع السكر واحد 30 دقيقه تقريبا في درجه حراره 120. انا هنا ما درتهاش. الطريقه المبسطه ديال الكاليسون، الا ما كانش عندكم الفواكه المعسله تقدروا في بلاصه الملون تستعملوا اي فاكهه معسله، ماشي مشكل تعوضوها. وإلا ما كانش عندكم فواكه معسله تقدروا تعوضوا هاد الفواكه المعسله بالمربى ديال المشماش والمربى ديال الليمون، ولكن يكون مر امير. Donc pour les calissons, la recette originale bien sûr elle se compose de poudre d'amande, de sucre glace, de confit de melon et de confit d'orange. Pour moi aujourd'hui, j'ai opté pour autre chose. Vous allez le découvrir à travers ma vidéo. Et donc vous pouvez utiliser n'importe quel confit. Et si vous voulez une recette beaucoup plus simplifiée, vous pouvez remplacer les confits par la confiture d'abricot et la confiture d'orange amère. Pour la recette traditionnelle, il faut sécher la poudre d'amande et le sucre glace dans un four à 120 degrés pendant 30 minutes. Ici, moi, je ne le fais pas. Et aussi, pour la feuille d'azim, elle n'est pas indispensable. Certes, c'est côté esthétique et aussi pour que les calissons, si on les superpose, ils ne se collent pas entre eux. Mais n'empêche, si vous n'en avez pas, vous pouvez vous en passer. بالنسبة لورق الأزيم أنا استعملته هنايا. ورق الأزيم عنده واحد جوج ديال الأدوار. الأولى يعني من ناحية المنظر تيجي زوين، وفي نفس الوقت بالنسبة إلا حطينا لي كاليسون وحطينا شي فوق شي ما تيتلصقوش بيناتهم فاش كيكون ورق الازيم. اما الا ما كانش ورق الازيم راه تيلصقوا بيناتهم. هادشي اللي نقدر نقول لكم، ونخليكم مع لا روسيت بالمكونات اللي استعملتها انا. Alors pour mes calissons moi, je vais avoir besoin de 100 g de poudre d'amande, 75 g de sucre glace, 80 g de confit de courge, 20 g de gingembre confit, une cuillère à café d'eau de fleur d'oranger et une goutte d'amande amère. Peut-être certaines choses. غنحتاج 100 غرام ديال بودرة اللوز، غنحتاج 75 غرام من السكر ثقيل، غنحتاج 80 غرام ديال القرعة معسلة، كونفي القرعة الحمراء، غنحتاج 20 غرام ديال الزنجبيل طري المعسل، معلقه صغيره ديال الماء الزهر، وواحد النقيطه ديال لاغون ديال اللوز المر. اول حاجه غنبدا بها غنطحن القرعه المعسله اللي عندي مع الزنجبيل المعسل. Donc première des choses, je vais bien mixer ensemble le confit de courge et le confit de gingembre. Alors une fois تطحن، انا ce que je vous propose c'est que la pâte ديالكم تخدموها الا عندكم شي روبو بحال هكا. Si vous avez un robot à grand couteau, vous pouvez réaliser la pâte dedans. Alors الا ما عندكمش دونك غطحنوا هادشي، ومن بعد غادي نضيفوا له اللوز والسكر كلاصي وغتخدموه بيديكم اولا بالعجان. Donc moi je vais ajouter la cuillère à café d'eau de fleur d'oranger. هنا زدت ديك المعلقه الصغيره ديال الزهر اولا ماء الزهر. غادي نزيد نقيطه ديال اللوز المر،
je vais ajouter une goutte d'amande amère, d'arôme d'amande amère pour rehausser le goût. غنخلط هاد لا بات ديالي لا بات كاليسان فنيت في هاد الروبو ديالي باش تخدم مزيان وتولي عندي اون بات ليس اللي نقدر نستعملها. فوالا ها هي لا بات ديالي كيفاش رجعات. لا تكستور هذه نيت اللي بغيت انا. هانتوما غادي نبدا دابا نخدمها. الوغ جوست واحد الحاجه، الا جاب الله وخرجت لكم هاد لاباط يعني جاريه اكثر من القياس، نتوما ما بغيتوهاش هكاك جاريه، غادي تنشفوها غير في الكاسرونه فوق نار هاديه وتبداو تحركوا غادي تبدا تنشف لكم ياك. وإلا ما تطحناتش لكم مزيان وبانت لكم باقا قاصحه ماشي لينه، غتزيدوا واحد نقيطه ولا جوج نقيطات ديال ما الزهر. Si vous obtenez en résultat final une pâte trop collante, vous pouvez la sécher quelques 5 minutes dans une casserole anti-adhésive sur feu d'eau. Sinon, si vous obtenez une pâte vraiment pas assez souple, vous pouvez ajouter 1 à 2 gouttes d'eau de fleur d'oranger. Voilà. Alors on va commencer la confection de nos calissons maintenant. Donc انا خديت العجين اللي تحصلت عليه وغادي نيطاليه ما بين جوج ديال الورقات ديال البابي سولفوريزي. الا بغيتو ديروا غير ورقه لتحت غير هو حاولوا انه يكون ما يلصق لكمش. انا غادي نستعمل جوج الوراق ديال السولفوريزي. Donc je vais étaler mon bâton sur entre deux feuilles de papier sulfurisé. Je vais essayer d'avoir une épaisseur de 8 mm. Donc انا غنحاول باش السمك او العلو ديال هاد لاباط ديالي يكون عندها واحد 8 ملم. ماذا بكم الا كان عندكم شي كادر شي اطار غادي يعاونكم ياك. فاش غيعاونكم انكم غتجيكم غتجيكم قاده يعني نفس القياس وما غتسمحلوش بحال هكا. انا ما عنديش اطار دونك جو في لوتيليزي على ما. Donc si vous avez un cadre ou en métal, vous pouvez vous en servir pour avoir un rectangle homogène de même dimension, de même hauteur. D'accord, donc j'ai essayé de vulgariser au maximum. Voilà, donc غادي نقلبها وغادي نحط فوق منها واحد فeuille d'azim. C'est facultatif, c'est pas obligé de la mettre. اللي ما بغاش يديرها او لا ما عندوش لي feuilles d'azim ولا il peut ne pas la mettre. Alors le rôle de la feuille d'azim c'est que si on superpose les calissons, ils vont pas coller entre eux. C'est pour ça qu'elle n'est pas indispensable. Donc on peut s'en passer. Donc بالنسبه للورق الازيم انا استعملته شنو هو ليتيليتي ديالو. الورق الازيم فقط كيصلح ان الا حطينا هذوك لي كاليسون شي فوق شي ما تيلصقوش مع بعضياتهم. اما هو يعني تقدروا تستغناو عليه يا با سوسي. دونك انا غنخلي هاد لاباط ديالي ترتاح او لا تنشف. دونك جو في ليسي مون باتون sécher pour une période à température ambiante pour une période d'au moins 1 heure. انا غنخلي هاد لاباط ديالي لاباط كاليسون تنشف على الاقل ساعه. اذا كان عندكم الوقت خليوها حتى ليله كامله راه تكون النتيجه احسن واحسن. انا غنخليها وغنرجع نعاودو نشوفو نرجعو نشوفو قبل الباب. لاباط كاليسون ديالي من بعد ما نشفات لي غادي نقلبها على الجهه اللي دايره فيها لازم. غناخد لو ديكوبار ديالي غير انا ما غنقطعش به ديريكتومون. غادي دابور نماركي بواحد كوتور ولا تقدروا تاخذوا غير موس يكون ماضي غير باش يجيو لي مفينين مزيان هاد لي كاليسون ديالو. يعني
غتجي فيهم اون فينيسيون اللي زوينه. فوالا دونك غادي ندير لو ديكوبار ديالي في الماء سخون، ومن بعد نحطو فوق لاباط اللي اكاليسون. غنطراسي بالكوتور ديالي باش تكون لا فينيسيون زوينه. الا ما درتوش البابي ازيم تقدروا تقطعوا مباشره ماشي مشكل، ما غاديش يوقع لها شي حاجه. دونك جو تراس. pourquoi je trace avec le cutter, c'est justement pour avoir une belle finition. alors une fois صاوبنا لي كاليسون ديالنا قطعناهم، غادي نديرو لهم دابا الكلاصاج. بور لو كلاصاج انا هنا خديت 75 غرام دو سكر كلاص، 75 غرام ديال السكر كلاصي السكر ثقيل، وخديت نص بيض بيضه، دونك ان demi blanc d'œuf. donc je vais ajouter le blanc d'œuf sur le sucre glace. Je vais mélanger juste avec une cuillère. Je vais bien mélanger pour avoir un glaçage assez épais. دونك الكلاصاج ديالنا نحاولوا ما نجريوهش بزاف باش فاش نكلاصيو لي كاليسون ديالنا ما يبقاش يهبط في الجناب. دونك بالنسبه للكلاصاج كاين بليزيور فاصون، كاين طرق كثيره. يا اما غناخذوا واحد الكوتو ولا واحد لا سباتول ياك، وغنسرحوا فيها بحال هكذا، غنديروا لو كلاصاج فوق من لو كاليسون ديالنا ديليكاتمون باش ما نهبطوش في الجناب. غادي نديروه بواحد الطريقه غير بشويه. Méthode, on va mettre un peu de glaçage dans une petite poche avec juste du papier sulfurisé. Donc غناخذوا شويه ديال الكلاصاج نديروه في واحد بابي سولفوريزي اللي طويناه على شكل بوش صغيره. دونك غنقطعوا له لو بتي بو هنايا فوالا، وغناخذوا الكاليسون ديالنا وغنطراسيو الجناب ديالو. دونك غنخليوه واحد شويه ينشف. دونك اون فوا ينشف لينا الاولاني غنوليو نعمرو يا اما بالجيب هاد الجبنيت اللي صابناه اولا بشي معلقه. Je vais les laisser sécher à l'air libre pendant des heures, voire toute une nuit. Si vous êtes pressé, vous pouvez les faire sécher dans un four chauffé à 60 degrés pendant une quinzaine de minutes. Donc راما انايا ساليت الكلاصاج ديالي ديال لي كاليسون، غادي نخليهم دابا ينشفوا مده ساعات او ليله كامله. الا كنتم مزروبين دخلوهم من الفران مسخن على درجه 60 درجه لمدة 15 دقيقة تقريبا. Les calissons sont prêts à être dégustés avec un bon café. ها هما لي كاليسون ديالي واجدين. نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفة لانها فريمون سهلة وكتعطي واحد
بواحد النتيجه راقيه سانسيرمون. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لايك ليها، وما تنساوش تابوناو لاشين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديال الوصفات. نقول لكم تبقاو على خير، ا تري بيانتو.